عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس ديال اليوم غادي يكون هو le droit commercial. Le droit commercial, c'est une branche du droit privé, regroupe l'ensemble des règles juridiques applicables aux commerçants dans le cadre de l'exercice de leur activité professionnelle. القانون التجاري هو واحد المجموعة ديال القوانين القانونية اللي كتطبق على التجار في إطار التجارة ديالهم، في إطار النشاط المهني ديالهم اللي هو التجارة. من بعد عندنا لي سورس دو droit commercial. منين جانا هذا القانون التجاري؟ كاين لي لوا اللي هما القوانين الرسميه اللي كاينين في لو كود دو كوميرس ولا الظاهر. اكزومبل لا لوا نيميرو 1595 formant le code de commerce, ظاهر du 13 février 1997. كاين لي usages. Ce sont des pratiques qui créent des règles par la force de l'habitude professionnelle. هاد لي اوزاج هما عادات، يعني سلوكات كتكون شائعه ما بين التجار، صافي كياخدوها كانها هي ما مكتوباش في الكود دو كوميرس، ولكن كياخدوها يعني بيناتهم. كاين لي كوتوم اللي هما الاعراف. هاد الاعراف هي واحد لا ريغل جوريديك، يعني واحد المسطره قانونيه اللي كتجي من دوك العادات. اي ابري عندنا لا جوريسبرودونس. La jurisprudence est la solution donnée par l'ensemble de décisions rendues par les juridictions sur une question de droit. لا جوريسبرودونس هو الفقه، يعني كيكون غير هي مجموعه ديال القرارات، بالاحرى هو اجتهاد ديال المحاكم en cas de litige. La profession du commerçant. La commercialité est tout ce qui est en relation avec le commerce, et en particulier ce qui confère la qualité du commerçant et les obligations de commerçant. مهنة ديال التجارة، ماشي اي واحد يجي يقول راني تاجر ولا ان كوميرسون. كاينين دي كاليتي اللي خاصهم يكونوا في هذاك لو كوميرسون لوي ميم، وكاينين دي زوبليغاسيون عاد تقدر تكون ان كوميرسون ولا تمارس التجارة. يعني pour devenir commerçant, il faut également que des conditions tenant à la personne exerçant le commerce soient réunies. يعني كاين وحدين عندهم علاقة بلا بيرسون ميم، هما لي كاليتي دو كوميرسون. عاد ابري كاين لي زوبليغاسيون غادي نشوفوهم من بعد. في لي كاليتي دو كوميرسون كاين لا كاباسيتي كوميرسيال، يعني تكون عندك الاهليه التجاريه وتكون كتبراتيكي لي زاكت دو كوميرس. La capacité commerciale. La capacité pour exercer le commerce obéit aux règles du statut personnel. أول حاجة هي l'âge de majorité، يعني خاص تكون عندك 18 ans et plus، من 18 عام للفوق عندك الحق تمارس التجارة. بالنسبة لي مينور خاص تكون عنده autorisation spéciale ولا une déclaration anticipée de la majorité، يعني خاص يكون عنده واحد الترخيص من المحكمة، عاد عنده الحق يمارس التجارة ولا يجيري الباتريمون ديالو ولا كان. المهم كاين لي ماجور انكابابل يعني كيكون عنده دي مالادي مونطو ولا ان فيبل اسبري. ils ont besoin de tutelle ou de curatelle pour pratiquer le commerce، يعني هما محتاجين شي وصي عليهم ولا شي حد اللي كينوب عليهم في التجارة ديالهم. كاين l'étranger خاص تكون عنده 20 ans et plus، عاد عنده الحق يمارس التجارة. عندنا la femme mariée. La femme mariée, selon l'article 17 du Code de commerce, elle peut exercer le commerce sans autorisation de son mari. قبل من هاد الارتيكل كانت لا فام ماريي ما عندهاش الحق تمارس التجارة الا بلوتوريزاسيون دو سون ماري. ابري جا هاد الارتيكل اللي قال لك لا فام ماريي عندها الحق تمارس التجارة sans autorisation de son mari. من بعد غادي نشوفو شنو هما لي زانترديكسيون اللي كيمنعو شي شخص اللي عنده هاد لا كاباسيتي كوميرسيال ولكن كيمنعوه انه يمارس التجارة، بحال
les déchéances. La déchéance commerciale emporte interdiction de diriger, gérer ou administrer directement ou indirectement toute entreprise commerciale. La déchéance هو الحرمان من القيام بالأعمال التجارية. يعني قلنا واخا تكون عنده هاد لا كاباسيتي كوميرسيال كيتحرم انه يزاول التجارة ديالو. علاش؟ كيكون داير شي مخالفة ولا شي احتيال ولا شي سرقة ولا شي حاجة، دونك قانون كيمنعو انه يمارس التجارة ديالو، وكيتمنع المنع كيكون من 5 سنين للفوق، كيتمنع انه يمارس التجارة ديالك. وعندنا l'incompatibilité. L'incompatibilité est une interdiction faite à certaines personnes d'exercer le commerce en raison de leur profession. هذا ماشي دار شي مخالفة ولا شي حاجة، ولكن المهنة ديالو ما كتوافقش مع التجارة، دونك ما يمكنش ليه يدير تجارة. بحال يعني مهنته اللي كتمنعو، بحال لي فونكسيونير يعني الموظفين ديال الدولة، ولا لي نوتير، ولا لي زافوك. هادشي اللي غادي نشوفو اليوم، يعني التعريف ديال القانون التجاري. شنو هو القانون التجاري؟ منين جانا هذا القانون التجاري؟ شنو القواعد كيفاش اللي كينظموا لنا القانون التجاري؟ وشكون اللي عنده الحق يمارس التجارة؟ قلنا كاينين لي كاليتي دو كوميرسون اللي منهم لا كاباسيتي كوميرسيال، الاهلية التجارية اللي شفناها دابا، وشنو هما لي زانترديكسيون اللي كيمنعوه واخا مالغري لا كاباسيتي كوميرسيال انه يمارس التجاره ديالو. من بعد غادي نشوفو في اطار لي كاليتي دو كوميرسون كاين خاصو يكون كي براتيكي لي زاكت دو كوميرس. دونك في الفيديو الجاي غادي نشوفو لي زاكت دو كوميرس وغادي نشوفو لي زوبليغاسيون دو كوميرس. وهادشي اللي كاين. السلام عليكم. From the young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few